تعبت؟ طب وايه المشكله ما تتعب؟ هو انت الناس لما بتدعي لك بتقول لك ربنا يديك على قد؟ هو لو ما فيش تعب ربنا هيديك؟ امال انت عاوز توصل لحلمك ازاي يعني؟ وانت مرتاح ومدلع؟ باشا ما فيش حاجه اسمها نجاح من غير تعب. ولو مش قد التعب فكك بقى من الدلع ده بقى. عاوز حد يدلعك؟ روح، كتير اللي ممكن يدلعك. يا عم اقعد في البيت. عاوز تسترجل استرجل وانا في ظهرك. هتتمعن هتلاقيني في وشك وبديك بالجزمه. هي سنه عاوزه رجاله. انت بقى من الرجاله اللي عاوزين مصلحتهم. اتعب. ما هو انت جاي تتعب عشان ربنا يديك على قد تعبك. لو مفيش تعب مفيش حاجه في اخر السنه. وساعتها هتتعب بقى التعب التاني النفسي اللي هيخليك كاره نفسك سنين كتير قدام. كاره نفسك ليه؟ ما انا ما تعبتش الاولاني فبتعب التاني. كده كده هتتعب. اختار انت عاوز تتعب انهي تعب. التعب اللي بمزاجك اللي كلها شويه ونخلص منه، وجع ساعه ولا وجع كل ساعه، ولا التعب التاني اللي ما بيروحش. تعب يوم النتيجه والله يا ابني واسال اللي سبقه بيسيب بص مش جرح، معجنه مجزره في جسمك ما بتروحش. بس التعب الاولاني اللي هو بمزاجك ومذاكره. هو انت لما بتخلص الامتحان بتاع اخر السنه في اي سنه وبتروح تهيص وتمهيص وتنام وتصحى، ايه المذاكره بتبقى وجعاك لسه ولا خلاص؟ خلاص. شوف انت عاوز انهي تعب بقى يلازمك، ولا تعب يخلص، ولا انت عاوز ايه؟ مش عاوز امتحانات؟ طب ما انت وانا ماسكك؟ هو انا ماسك عليك ذل عشان كده انت قاعد؟ امال ايه الهبل اللي انت فيه ده؟ يابا بتخلص خلاص. يا تخلص صح يا ما تخلصش اصلا. هتفوق امتى من الغباء اللي انت فيه؟ يا ابني مفيش حد عدوك الا انت اللي عامله في نفسك.